توينكل توينكل أغنية سهلة جدا، ممكن نحفظها أو نتعلمها مع بعض على الجيتار بسهولة، مجرد بس إن أنا بعرف أعزف على أول 3 أوتار. هي عبارة عن جزئين، الجزئين دول بيتكرروا بطريقة هنقولها دلوقتي. الجزء الأول هو همسك نغمة الدي بالصباع التالت على الفريت التالت بتاع الوتر التاني، وبعد كده هعزف الوتر التالت مرتين جي جي، وبعدين الوتر التاني مرتين بي بي، وبعدين الوتر الأول مرتين إي إي، وبعدين دي. يبقى الوتر التالت مرتين جي جي، وبعدين بي بي، آسف جي جي دي دي إي إي دي. الوتر التالت مرتين، الوتر التاني مرتين، الوتر الأول مرتين، وبعدين الوتر التاني مرة. كل ده من غير ما أغير مكان صباعي، تمام. وبعد كده هعزف جزء من السلم اللي احنا خدناه، اللي هو كان سي بي اي جي، بس هعزف على كل واحدة مرتين سي سي بي دي اي اي جي، تمام. ده الجزء الاول اللي هو اول 4 موازين. يبقى نقول تاني جي جي بي بي اي اي دي نين سي سي بي بي اي اي جي ني. ده بارت 1. بارت 2 من الاغنيه هيبقى همشي السلم برضو، ماشي، اللي هو دي سي بي اي، همشي كل واحد مرتين. يعني اقول دي دي فرت التالت بتاع الوتر التاني، سي سي فرت الاول بتاع الوتر الاول، بي بي الوتر التاني اوبن، اي نين. هقف بس انا نغمة الايه زمن عدتين. ده بار تو، المزورتين دول اللي هما بي بي سي سي بي بي اي، تمام. بعدين بار تو ده هيتعاد تاني، نفس المزورتين دول هيتعادوا تاني، دي دي سي سي بي بي اي دي. وبعدين هعزف بارت 1 او ال4 موازين هعزفهم مره كمان. لو انا مسكت فيهم نغمه الدي هقول جي جي